ما هو الفرق بين هذا الخاتم وهذا الخاتم؟ هذا الخاتم اللي راكم تشوفوا فيه جابوا لي مريض السكري. هذا الخاتم المغناطيسي يطلع السكر ماشي يهبط السكر. ما لازمش تكون غبي وتروح تشري هذا الخاتم وتحبس الدواء تاعك، parce que راهي تصرى كوارث. والناس اللي راهي تشري هذا نقولوا لها حذاري، والناس اللي راهي تبيع فيه نقولوا لها ربي وكيلكم، والدولة راح تتهلا بكم ان شاء الله. والخاتم هذا الخاتم اللي يخلي السكر تاعك يتريقل. لما انت ولا انت تختار شريك حياة لوالمك رايح يحسن لك مزاج الحياة تاعك، راح السكر تاعك يكون مريقل، تاكل اكل صحي، دير la marche، وكل شيء يكون bien. اذا اختر خاتم اللي يريقل لك السكر وابتعد عن التفاهة وعن الدجل وعن الكذب.